السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنحاولو نديرو الدرس ديال الهندسة في الفضاء، المساحات والحجم، التكبير والتصغير. عندنا أول حاجة هي التعامد مستقيم في المستوى. التعريف ديالو: باش هاد المستقيم هذا يكون عمودي على هاد المستوى هذا، خاص يكون عندنا واحد الشرط. هاد الشرط هذا شناهو؟ هو أن جوج ديال المستقيمات يكونو كينتميو لهاد المستوى هذا. كنديرو جوج ديال المستقيمات يكونو كينتميو لهاد المستوى، وخاص هادوك جوج ديال المستقيمات يكونو متعامدين مع هاد المستقيم دي. إلا كانو دوك جوج ديال المستقيمات كينتميو للمستوى ومتعامدين مع المستقيم تي، يعني تنقولو أن المستقيم تي عمودي على المستوى بي. هذا هو الشرط الوحيد باش نعرفو أن المستقيم تي عمودي على المستوى بي. الخاصية الأولى: إذا كان المستقيم تي عموديا على المستوى بي، فإن تي يكون عموديا على جميع المستقيمات الموجودة ضمن بي. يعني العكس ديال هادشي اللي قلنا. إلا هما قالولك إلا كان شي تمرين تقالت فيه أن مستقيم تي عمودي على المستوى بي، فإن أي مستقيم نتا كتستنتجها، أي مستقيم كينتمي للمستوى بي فهو عمودي على داك المستقيم تي. ملاحظة: هنا في كل مستوى في الفضاء خصائص الهندسة المستوية تبقى صريحة. يعني الا شنو بغاو يقولولكم أن داكشي اللي قريناه في الهندسة الفضائية، ماشي الهندسة الفضائية، الهندسة السطحية، داكشي اللي كنا قريناه على التعامد والتوازي كيبقاو صالحين حتى في الفضائية، حتى في ثلاثية الأبعاد. نجيو لهنايا، عندنا واحد التطبيق صغير. عندنا واحد المثلث قائم الزاوية في النقطة أ و أ، نقطة من الفضاء لا تنتمي إلى المستوى أ بي سي. يعني كيما كتشوف هنا عندنا هرم ذو القاعدة الثلاثية، هرم ثلاثي القاعدة، حيت كاين هرم ثلاثي القاعدة وكاين هرم رباعي القاعدة. هذا هرم ثلاثي القاعدة. هذا هرم ثلاثي القاعدة مالو كيتعامد، عنده واحد التعامد هنا في النقطة أ. عندنا المستقيم أو أ متعامد مع أ بي، وعندنا سي أ متعامد مع أ بي. يعني هنايا شناهو السؤال اللي جاوب هنا؟ بين أن المستقيم أ بي عمودي على المستوى أ سي أو، أ سي أو، مستقيم أ بي. شنو قلنا حنا كيفما شفنا في الأول؟ باش يكون أن المستقيم أ بي عمودي على المستوى أ سي أو، كيخص يكون هاد المستقيم هذا عمودي على جوج ديال المستقيمات كينتميو لهاد المستوى. عندنا أ أو و أ سي كتنتمي للمستوى أ سي أو، كتنتمي ليه هي نيت. ملي كتنتمي ليه عندنا عاوتاني الحاجة التانية أن أ بي عمودي على أ أو وعمودي على أ سي. يعني هنا شنو كيمكن ليا نستنتج؟ كنستنتج أن أ بي عمودي على المستوى أ سي أو كاملة. هاهي أنا نبين أن المستقيم أ بي عمودي على المستوى أ سي أو. لدينا أ بي سي و أ بي أو مثلثين قائمي الزاوية. هما داروها بالطريقة ديالهم، ولكن هنا نرهنش عليها بالطريقة اللي قريناها في الأول. هنا الطريقة اللي قريناها في التعريف الأولاني. إذا أ بي عمودي على أ أو و أ سي، بما أن أ أو و أ سي من المستوى أ سي أو، إذا أ بي عمودي على المستوى أ سي أو. هنا دابا توازي المستقيم والمستوى، عاوتاني الخاصية التانية كيقولك هنايا: إلا كان عندنا مستقيم مكيتقاطعش مع شي نقطة في المستوى، إذا فهو متوازي معاه قطعا. وأي مستقيم كينتمي للمستوى راه هو متوازي حتى هو. كل مستقيم ديال طالع يشترك في مستوى بي في أي نقطة يكون موازيا قطعا لهذا المستوى. إذا كان المستقيم تي ضمن بي فإن تي يوازي بي. نجيو هنا مبرهنات فيثاغورس في الفضاء. مبرهنات فيثاغورس في الفضاء، اش كنعرفو حنا بعدا؟ قبل من مبرهنات فيثاغورس في الفضاء كنا كنعرفو مبرهنات فيثاغورس، كنا كنطبقوها على المثلثات قائمي الزاوية. كنا كنطبقوها على المثلثات قائمي الزاوية صافي، مكانش كتنفعنا بشي حاجة أخرى. الوغ دابا باش غنطبقوها في الفضاء، شوف كيفاش غادي نديرو نطبقوها. ها هو المثال: عندنا واحد أ بي سي دي أو إف جي إتش متوازي مستطيلات قائم، هاهو ثلاثي الأبعاد، فيه الطول والعرض والارتفاع ثلاثي الأبعاد. لدينا دي إتش عمودي على المستوى أ سي دي، هاهي أ سي دي، هذا هو المستوى. وعندنا دي إتش قالك عمودي عليها. دابا حنايا نفترضو إلا بغينا نحسبو مسافة ما بين أش و بي، شنو كنلاحظو أن دي إتش عمودي على المستوى أ دي سي. يعني أن دي إتش عمودي على أ دي وعمودي على دي سي، عمودي على هذا
وعمودي على هذا. يعني إلا كان هو عمودي على هذا وعمودي على هذا غادي يكون عمودي على المستوى كامل، وإلا كان عمودي على المستوى كامل غادي يكون عمودي حتى على دي بي. يعني دي بي و دي اش غادي يكونو متعامدين. نفترضو أننا نبغيو نحسبو اش بي، هنا تيقولك بلي مبرهنات فيثاغورس يمكن لينا نستعملوها، ماشي ميمكنش لينا نستعملوها كيف ما شفنا في الملاحظة الأولى. أن شفناها في الأول هنايا أن في كل مستوى في الفضاء جميع خصائص الهندسة المستوية تبقى صالحة. يعني خاص غير يكون داكشي ديال بحال دابا داك القواعد ديال فيثاغورس تكون مطابقة عندنا هنايا، هي مطابقة عندنا مثلث قائم الزاوية، يعني يمكن لينا نستعملوها. أما باش نحسبو اش بي كيخصنا نحسبو نديرو بي دي او كاري بليس دي اش او كاري غتعطينا اش بي او كاري. دي بي او كاري بليس دي اش او كاري كتعطينا بي اش او كاري. هنا دابا عندنا مبرهنات فيثاغورس العكسية. كيفاش زعما هاد العكسية؟ زعما نتا خصك تستنتج بلي راها بلي داك المستقيم بلي راه عندك واحد المثلث قائم الزاوية. بحال دابا حنا هنايا عرفناه بلي راه مثلث قائم الزاوية واستعملنا مبرهنات فيثاغورس. هنا لا، هنا في العكسية يعني بحال كيعطيك دي اش شحال كتساوي، كيعطيك دي بي شحال كتساوي هنايا، وكيعطيك هذا شحال كيتساوي. ملي كتجي نتا كتحاول تطبق مبرهنات فيثاغورس كتلقاها بلي كتخرج كتعطيك. شوفو مثال هنا عندنا اس ا بي سي رباعي الأوجه. هاي اس ا بي سي رباعي الأوجه فيه القاعدة هادي والواجهة اللي كنشوفو فيها حنايا. شنو دارو لدينا عندنا ا سي او كاري كتساوي 5 ياك، و بي سي كتساوي 3، و بي ا كتساوي 4. حيت كنعرفو على مبرهنات فيثاغورس كنديرو 4 او كاري زائد 3 او كاري خصها تعطينا 5 او كاري، خصها تعطينا. هادي هي مبرهنات فيثاغورس اللي كنعرفو. إلا عطاتنا يعني راه المثلث قائم الزاوية، إلا معطاتناش يعني راه المثلث ماشي قائم الزاوية. هادي هي مبرهنات فيثاغورس العكسية. يعني حنا مكنعرفوهاش واش غتعطينا ولا لا، أما هنا في الأول المباشرة كيكون قايلك بلي راه المثلث قائم الزاوية، يعني داكشي اللي غيخرجلك هو اللي كاين. هنا لا، هنا العكس ديالها. يعني نشوفو حنايا عندنا 4 او كاري زائد 3 او كاري خصها تعطينا 5 او كاري. هاي 4 او كاري شحال هي 16 زائد 3 او كاري هي 9، 16 زائد 9 هي 25. سي او كاري كتساوي لنا 5 او كاري هي 25. هاهي يعني ا بي او كاري زائد بي سي او كاري كتساوي سي او كاري، وبالتالي ا بي سي مثلث قائم الزاوية في بي. يعني بما انه انطبقت عليه مبرهنات فيثاغورس كنقولو بلي راه مثلث قائم الزاوية. ندوزو لخاصية الطارس في الفضاء. خاصية الطارس اللي كنا كنعرفو عليها أن اش كنديرو بحال كتكون عندها علاقة بالتصغير والتكبير. هاي خاص يكونو عندنا مستقيمين متوازيين. بحال دابا هنايا عندنا في هاد المثلث الصغيور عندنا مستقيم اف او كيتوازي مع سي دي. هاهما دايرينها ليكم هنايا، مستقيم اف او كيتوازي مع سي دي. منين كيكون عندنا التوازي يعني شنو كنوليو كنقولو اف كتنتمي بعدا ا سي ها هي، و او كتنتمي للمستقيم ا دي نقطة. شنو كنوليو نقولو حنا شنو كنعرفو على خاصية الطارس؟ ان ا اف على ا سي خصها تساوي ا او على ا دي خصها تساوي او اف على سي دي، كيتساويو كاملين خصهم يتساويو. هادي هي علاقة الطارس اللي كنا كنعرفوها حنايا وكتنطبق عليها، واخا في الفضاء راه كتنطبق عليها. حيت حنا الا جيتي تشوف راه المثلث اللي خدامين فيه هنايا هو ا سي دي يعني سطحي. هنا خاصية الطارس العكسية كيف ما فايتينا شفنا في الخاصية ديال مبرهنات فيثاغورس العكسية، وكذلك هنا ديال الطارس. باش يكون ان المستقيم اللي عندنا هنايا باش يكون المستقيم اف جي كيتوازي مع بي سي، باش يكون المستقيم هنايا هذا
هذا اللي عندنا هنا يكون متوازي مع هذا، كيخصها تنطبق عليه مبرهنة الطالس صافي. الا ما نطبقتش عليه مبرهنة الطالس الوغ هذا المستقيم هذا راه ماشي متوازي معاه. شنو خصها؟ خص ا اف على ا بي تساوي لنا ا جي على ا سي تساوي لنا اف جي على بي سي، اولا يكفينا حنا غير جوج بلا ما نستعملو ثلاثة، يكفينا غير ا اف على ا بي تساوي لنا ا جي على ا سي صافي. الا كانوا كيتساويو بجوج كنقولوا ان المستقيم اف جي متوازي مع بي سي. هاي هنا بدينا من هاد النقطة هي الأولى واستنتجنا هادي، هنا بدينا عاوتاني من هنا، لا بدينا من هنايا باش استنتجنا هاد. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، و ما تنساوش ديروا واحد ابوني وديروا جيم الفيديو، وشكرا.